باش نوريكم كيفاش ساليناها من بعد ما درنا ليها les strass ات. نتمنى تبقاو معايا وتشوفوا الشكل النهائي ديالها. اذا هذه هي القندوره ديالنا بعد ما تسالات، بعد ما عمرتها ب les strass. قلبنا شوية les strass على الخدمة اللي كنا درنا في جوهره. كيفاش كتجي، يعني كل وحده كدير الموديل اللي عجبها. هذا الموديل جا زوين. هنايا درنا لون واحد وهنايا درنا جوج الالوان. كيفاش كتجي رائعة. ها هما الكمام، وحتى هاد الضريس كيجي زوين بزاف تلاحظوا. نتمنى تدعموني في القناة ديالي بالضغط على زر الاشتراك مربع الاحمر وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، وان شاء الله مرة جاية مع موديلات جداد وافكار جديدة ان شاء الله. الى اللقاء.